عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس ويعطيكم الصحة اللي تفاعلتوا مع الفيديو متاعي dernièrement. عندي deux bonnes nouvelles. La première, c'est que raquette تباعت à 35 000 dinars à une personne très généreuse و je remercie beaucoup cette personne-là. La deuxième bonne nouvelle, c'est que ما بعتش une seule raquette, mais j'ai pu vendre une autre raquette avec un petit souvenir à 40 000 dinars à une personne aussi très très généreuse ويعطيه ألف صحة. Voilà, الفلوس هذوما, on a pu acheter avec une unité de réanimation complète, trois lits de réanimation و sept concentrateurs d'oxygène de 10 litres. ونحب نشكر هاجر دريس وسليم مرابط اللي هما باش يوصلوا ال matériel هذا الكل للسبيطارات اللي باش يوزعوهم عليهم، و encore انا بالفلوس personnelles نتاعي باش نزيدو نشريو d'autres matériels وهما باش يتكلفوا بتوصيلو. Donc نشكرهم vraiment اللي كانوا disponibles الايامات هذوما باش نجمنا نبيعو les deux raquettes. Et encore une fois, يعطيكم الصحة نتوما، بربي رد بالكم على رواحكم، portez vos masques، وإذا كان تخافوا على رواحكم ولا على حتى عائلتكم رد بالكم، راهو situation نعرف صعيبة برشا والكل فدينا من ال bavette وكل شيء، mais ان شاء الله situation تتعدى. الكلنا لازم نقفوا مع بعضنا باش نجمو نحاربوا الكوفيد، وان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعائلتكم بخير ونتعداو المحنة الصعيبة هذه. Merci beaucoup.